السلام عليكم مشاهدي قناتنا الكرام. الكيمياء موجودة منذ فترة طويلة يمكننا تذكرها. في الأيام الأولى اعتاد الكيميائيون دراسة التركيب الكيميائي للمواد لفهم خصائصها، والتي يمكن استخدامها بعد ذلك في تطبيقات مختلفة في العالم الحقيقي. هذا هو ما يفعله كيميائي المختبرات اليوم، فقط باستخدام الأدوات والأساليب الحديثة. الكيمياء غامضة بطبيعتها، لأننا نتعامل مع الجانب الكيميائي والفيزيائي لكيفية تفاعل المواد، وخاصة ذراتها مع بعضها البعض، وهي مهمة صعبة يجب إكمالها لجميع المواد المعروفة. وفي حين أن الكيمياء لها تطبيقات في كل المجالات الأخرى سريعة التقدم تقريبا، مثل الطب وتكنولوجيا النانو واستكشاف الفضاء وما إلى ذلك، تظل الكيمياء في حد ذاتها منطقة مليئة بالألغاز والأسئلة التي لم يتم حلها. واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا ألغاز الكيمياء غير المبررة التي لم يتم حلها بعد. 10. الزجاج. يعتبر الزجاج من أكثر أنواع المواد شيوعا من حولنا، مع مجموعة متنوعة من التطبيقات في العديد من المجالات. لقد كان موجودا منذ القدم. تعود السجلات التي توضح بالتفصيل عملية إنتاج الزجاج الصناعي إلى تاريخ روما القديمة، وبالرغم من الناحية الهيكلية له فإنه يطير في وجه العلم، لأن تركيبته الكيميائية لا تشبه أي مادة أخرى نعرفها. بينما يعتقد معظمنا أن الزجاج صلب، إلا أنه في الواقع أكثر تعقيدا من ذلك. من الخارج يشبه الزجاج أي مادة صلبة من النوع البلوري المعروفة بخصائص يمكن التنبؤ بها وشكلها ثابت، ومع ذلك فمن الداخل تكون جزيئاته غير منظمة مثل جزيئات السائل، مما يجعل حالته الحقيقية تقع في مكان ما بين المادة الصلبة والسائلة. لا نعرف أي مادة أخرى من صنع الإنسان أو غير ذلك لها خصائص مماثلة، مما يجعل الزجاج أحد أكثر المواد غموضا التي نستخدمها كل يوم. 9. ما الذي يحدث بالضبط داخل الذرة؟ تم اكتشاف الذرة لأول مرة منذ حوالي قرنين من الزمان، ومنذ ذلك الحين ساهم العديد من العلماء البارزين على مر السنين في فهمنا لها. تتكون جميع الذرات من غلاف خارجي فارغ إلى حد كبير يحتوي على الإلكترونات، ونواة معبأة بكثافة بالبروتونات والنيوترونات. هذا أيضا هو الجزء الأكثر غموضا، حيث لا يزال هناك العديد من الأسئلة حول كيفية تصرف البروتونات والنيوترونات داخل النواة. أظهرت التجارب أن البروتونات والنيوترونات في العناصر ذات النواة الأثقل تبدو أكبر من العناصر الأخف، وهو ما لا ينبغي أن يكون ممكنا، لأن جميع البروتونات لها نفس الحجم تماما. وما زلنا لا نعرف ما إذا كان مجرد خطأ في القياس من جانبنا أم ظاهرة ذرية جديدة بالكامل لم نكتشفها بعد. 8. المحفزات. المحفزات هي مواد يمكنها تسريع تفاعلات كيميائية معينة دون المرور بأي تغييرات بنفسها. يتم استخدامها في كل صناعة تتفاعل مع كل يوم تقريبا، من بناء المنازل إلى الطهي اليومي. الخميرة على سبيل المثال تم استخدامها لتسريع عملية الخبز منذ العصور المصرية القديمة. وفي حين أن المحفزات هي جزء لا غنى عنه من الحياة، لا يزال العلماء لا يعرفون كيف تعمل. ونحن في الواقع نستخدم أجهزة الكمبيوتر العملاقة لمحاكاة جميع العمليات الفيزيائية والرياضية والكيميائية اللازمة لبناء محفز فعال لتفاعل معين، وعادة ما يرجع الآلاف من التوليفات الممكنة. إنها طريقة أكثر للتجربة والخطأ للقيام بذلك، لأننا ببساطة لا نعرف ما يكفي عنها لجعلها عند الطلب. 7. الموصلات الفائقة. تعتبر الموصلية الفائقة واحدة من أغرب الظواهر التي اكتشفناها على الإطلاق. تتمتع جميع المواد بقدر معين من المقاومة للكهرباء،
والتي تظل حتى عندما يتم تبريدها إلى درجات حرارة منخفضة جدا. هذا يعني أن جميع أجهزتنا الكهربائية تهدر بعض الطاقة على شكل حرارة، وليس هناك الكثير مما يمكننا فعله لإيقافها. منذ أكثر من 100 عام اكتشف الموصلية الفائقة، وهي المواد التي تفقد كل مقاومتها للكهرباء عندما يتم تبريدها تحت درجات حرارة منخفضة للغاية. منذ ذلك الحين تم اكتشاف العديد من الموصلات الفائقة الجديدة مع مجموعة متنوعة من التطبيقات في مختلف الصناعات، ومع ذلك لا يزال استخدامها محدودا لأنها ظاهرة لا يزال العلماء يحاولون فهمها. تتصرف المواد فائقة التوصيل بطرق مختلفة تماما في ظروف مختلفة، وتظهر خصائص لم تلاحظ أبدا في أماكن أخرى. أفضل تخمين في الوقت الحالي هو أن الموصلية الفائقة لها علاقة بميكانيكا الكم، حيث لا يمكن تفسيرها من خلال نماذجنا الحالية للفيزياء والكيمياء. سادسا، العمود الحديدي دلهي. من النظرة الأولى لا يوجد شيء ملفت للنظر بشكل خاص بشأن العمود الحديدي في دلهي. يقع في مجمع قطب الذي يضم أيضا قطب مينارا الأكثر إثارة للإعجاب، وهو يقف على ارتفاع متوسط يبلغ 23 قدما. وفي الواقع قد لا يكون حتى العمود الحديدي الأفضل مظهرا في دلهي، وعلى الرغم من ذلك بالنسبة للكيميائيين يعد هذا أحد أقدم الألغاز في مجال دراستهم. فعلى الرغم من أن العمود قد تم بناؤه على الأرجح في وقت ما في القرنين الرابع والخامس بعد الميلاد، فقد نجح بطريقة ما في أن يظل خاليا من الصدأ. حاول العديد من الباحثين تحديد التركيب الكيميائي المحدد للعمود الذي يسمح له بالقيام بذلك، وكانت كل المحاولات دون نجاح يذكر. خامسا، الاضطراب. الاضطراب من الناحية الكلاسيكية يحدث عندما تدخل السوائل والغازات في حالة فوضوية وغير منظمة، كمثل مياه المحيط التي تدور بسرعة بالقرب من الصخور، أو حركة الدوران السريعة للقهوة عندما تخلط الحليب فيها. ليس من السهل فهم هذه الظاهرة بالمصطلحات الحديثة، حيث لا يوجد حتى الآن تعريف واضح ومقبول على نطاق واسع لما هو عليه الاضطراب في الواقع. أثناء التدفق المضطرب تتحرك الجزيئات بطريقة لا يمكن التنبؤ بها بواسطة نماذجنا الحالية، حتى لو حاول العديد من العلماء حل هذه المشكلة بعدة طرق مختلفة. يتعلق الأمر بالمشكلة الأكبر المتمثلة في التعبير عن حركة السوائل في المعادلات والمصطلحات الرياضية المعروفة، والتي لا يزال من المستحيل تقريبا القيام بها. رابعا، تأثير مابيمبا. تأثير مابيمبا هو الظاهرة التي يتجمد فيها الماء الساخن أسرع من الماء البارد، فقد أبهر المفكرين والعلماء لفترة طويلة، والمراجع التاريخية له تعود إلى زمن أرسطو، ويتم ملاحظته فقط في الماء. وعلى الرغم من أننا ما زلنا لا نعرف كيف يعمل، إلا أن العديد من الباحثين المختلفين اكتشفوا هذه الظاهرة بشكل مستقل على مر القرون. تم اقتراح العديد من النظريات لشرح هذه الظاهرة، ولكن دون نجاح كبير. ثالثا، البريونات. تم اكتشاف البريونات لأول مرة في الثمانينات كفئة جديدة من العوامل المسببة للأمراض، على الرغم من أنها كانت مختلفة عن أي شيء رأيناه من قبل. البريونات ليست من مسببات الأمراض بالطريقة التي تكون فيها مجرد نسخ مشوهة وغير متوازنة من البروتينات الموجودة بكثرة في أدمغتنا. حتى لو كانت خطيرة مثل معظم الفيروسات التي نعرفها، إنها معدية بالتأكيد، حيث يمكن أن تتلامس البريونات مع البروتينات الطبيعية وتتسبب في اختلالها أيضا، مما يؤدي في النهاية إلى تكوين مجموعات كاملة يمكن أن تغلق الدماغ. وبعد أكثر من 3 عقود لم نقترب بعد من اكتشافها، ناهيك عن إيجاد علاج لها، وما زلنا لا نملك أي فكرة عن التركيب الكيميائي المحدد الذي يجعل البريونات تتصرف بشكل مختلف تماما عن البروتينات اليومية.
الجينية، بخلاف حقيقة أنها مطوية بشكل مختلف. وإذا تركت البريونات دون رادع فيمكن أن تسبب أمراضا خطيرة التي تؤثر على الدماغ بطرق مشابهة للاضطرابات التنفسية العصبية مثل مرض الزهايمر وباركنسون. ثانيا، الحمض النووي. بينما تم اكتشاف الحمض النووي الريبي بعد عقود قليلة فقط من اكتشاف ابن عمه الأكثر شهرة الحمض النووي منذ أكثر من قرن، ما زلنا نعرف القليل عنه. يعتبر كل من الحمض النووي الريبي والحمض النووي من الأحماض النووية المسؤولة عن إنتاج البروتينات في خلايانا، والتي تشكل اللبنات الأساسية لجميع أشكال الحياة المعقدة. يحتفظ الحمض النووي بالمعلومات الجينية التي يتم كتابتها في RNA على وجه التحديد الرنة المرسال، وهذا بدوره يستخدم لترميز البروتينات. منذ اكتشافه تم العثور على العديد من أنواع الحمض النووي الريبي التي لا علاقة لها بعملية تكوين البروتينات سواء في الطبيعة أو في أجسامنا. يتم تحويل 3% فقط من كود DNA الخاص بنا إلى RNA، ويذهب حوالي 80% إلى أنواع أخرى غير معروفة من الحمض النووي الريبي RNA التي لا نعرف الكثير عنها. على مر السنين اكتشف العلماء أن الحمض النووي الريبي يمكن أن يعمل كمحفز للتفاعلات الكيميائية داخل الخلية، وهي وظيفة كان يعتقد سابقا أنها تقتصر فقط على البروتينات، ويقوم بترميز المعلومات الجينية وحتى تحرير الكود الجيني الخاص به مثل الحمض النووي. علاوة على ذلك اكتشفوا مؤخرا نوعا جديدا تماما من الحمض النووي الريبي يمكنه أن يربط نفسه ب RNA ويغير التعبير الجيني لدينا دون إعادة تشفير البروتينات، وهو شيء بدأنا للتو في فهمه. 1. كيف تلد الجزيئات الحياة؟ في حين أنه من المستحيل تحديد الحياة وكل تعقيداتها فقط من حيث التركيب الكيميائي لأجزائها الأساسية، إلا أنه في نهاية المطاف هكذا بدأ الأمر بالفعل. لم تتضمن المراحل الأولى من نشأة الحياة على الأرض سوى تفاعلات كيميائية، حيث تفاعلت الذرات والجزيئات بشكل عشوائي مع بعضها البعض بالطريقة الصحيحة تماما لتكوين المواد العضوية الأولى مثل الأحماض الأمينية والسكريات البسيطة وما إلى ذلك التي تشكل الآن خلايانا. ومن كل ما تعلمناه تعد الحياة الموجودة مسبقا شرطا صارما لبناء المزيد من الحياة، ولم نلاحظ أبدا أي ظاهرة طبيعية تتحدى هذه القاعدة. وعلى الرغم من المحاولة مرات عديدة لم يتمكن العلماء أبدا من إنتاج مواد عضوية من مواد غير عضوية في المختبر، ومع ذلك بطريقة ما تمكنت الخلايا الحية الأولى من القيام بذلك. وفي حين أن العديد من النظريات حاولت تفسيرها، إلا أنها واحدة من تلك الأسئلة الكبيرة في الحياة التي من المحتمل ألا نكون قادرين على الإجابة عليها. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.